أحدث البطاقات الرسومية التي تم إطلاقها هي بطاقة الأيسوس ROG Strix RTX 3080 Ti نسخة الOC، وتجمع هذه البطاقة ما بين تصميم أسوس الرائع وبنظام تبريد محسن عن الإصدارات السابقة. وخلونا نبدأ أول شيء بالتصميم. من الأعلى يتواجد عندنا هيكل بلاستيكي بإضافات معدنية تغطي الهيكل بشكل كامل وتضيف لمسة جمالية بالإضافة إلى صلابة لهيكل نظام التبريد. وبالحديث عن نظام التبريد، فالنظام الموفر هنا هو نظام محدث، وهو ما تسميه ايسوس بنظام الأكسل، المكون من 3 مراوح، كل مروحة منها بحجم 95 ملم. والشيء المميز في هذا النظام أو بالتحديد في هذه المراوح أن المروحة الوسطى تم تزويد عدد الشفرات الموجودة فيها إلى 13 شفرة، والمروحتين الأمامية والخلفية لا تزال ب11 شفرة. والمروحة الوسطى تدور بعكس اتجاه المروحتين الأخرى من أجل تخفيض تشتت الهواء للحصول على أداء حراري أفضل. وأيضا الحلقة الموجودة أو الإطار الموجود على المروحتين الأمامية والخلفية تم تخفيض سماكته لزيادة مستوى سحب الهواء وتقديم تدفق أفضل. ولا تعمل المراوح إلا عند ارتفاع درجة الحرارة إلى 50 درجة مئوية وأعلى من أجل توفير أعلى مستوى هدوء. والمشتت الحراري الموجود أسفل المراوح يعتبر سميك، حيث يشمل 2.9 من أصل 3 فتحات في الكيس، ومقارنة بفتحتين في كرت الفاوندرز إديشن. والسبب في هذا التوجه هو الحصول على تشتيت حرارة أكبر من المعالج والذاكرة، وأيضا تغطية مساحة أكبر لتوفير إمكانية أفضل في كسر السرعة. وأضف إلى ذلك المكونات المستخدمة في هذه البطاقة هي ذات جودة عالية من خوانق ومكثفات لرفع جودة البطاقة من ناحية متطلبات الطاقة. وبالانتقال إلى الجزء العلوي راح نشوف أنه يتوفر عندنا 3 مقابس بعدد 8 أبر لكل مقبس بمتطلب طاقة أشوف أنه يعتبر عالي، ويبلغ 350 واط عند استخدام الكرت بدون كسر، ووصولا إلى 400 واط عند كسر السرعة زي ما راح نشوف. وبجانب هذه المقابس يتوفر عندنا مفتاح للتبديل ما بين البايوس المعد مسبقا، واللي يمكن التحويل ما بين نمط الأداء أو نمط الهدوء. ومن الخلف زي ما اعتدنا من تصاميم ROG انه موجود عندنا غطاء معدني او الباك بليت اللي يضيف صلابة وايضا يساهم في تحسين الاداء الحراري. وزي ما احنا شايفين خلف معالج الرسوميات يتوفر عندنا مكثفات طاقة من نوع MLCC بالكامل ذات جودة عالية تسهم في رفع كفاءة هذا الكرت من ناحية الأداء ومن ناحية كسر السرعة. وبمقدمة الكرت يتوفر عندنا مقبسين من نوع PWM عشان إذا جيت توصل مروحتين تعمل بالتزامن مع هذا الكرت، فيمكن توصل مروحتين أو هب خاص بالكيس حقك وتدور سرعة المراوح على حسب التزامن اللي موجود في الكرت هذا. وشوف أن الفكرة جميلة. واجهة التوصيل الخاصة بهذا البطاقة تضم منفذين HDMI 2.1 تدعم توصيل شاشتين 4K بتردد 120 أو 144 هرتز، ويتوفر 3 منافذ من نوع ديسبلاي بورت 1.4A مع فتحة لخروج الهواء الساخن. ومن الأعلى يتوفر عندنا شعار ايسوس مع شريط إضاءة RGB. ومن ناحية المواصفات الفنية الخاصة بهذه البطاقة فهي تعمل على معمارية انفيديا أمبر بدقة 8 نانومتر، والبطاقة مزودة بذاكرة بحجم 12 جيجا بايت من نوع GDDR6X مقدمة من سامسونج. وتعمل هذه البطاقة في نمط الاستخدام العادي أو البرفورمانس مود بتردد 1845 ميجا هرتز، وهذه السرعة هي سرعة البوست. وفيما يلي خلونا بشكل سريع نشوف المواصفات الفنية الكاملة لهذه البطاقة. والشيء المهم اللي يتوجب ذكره هنا أنه هذه البطاقة أي بطاقة ال RTX 3080 Ti راح تكون موجهة بشكل أساسي للعب على دقة ال 4K بترددات عالية من 60 وفوق وصولا إلى 120 هرتز. والإعدادات اللي استخدمناه في اختبارات الألعاب هي أعلى إعدادات أو الماكسيمم، وفعلنا نمط DLSS وأيضا نمط ال RTX، ونمط DLSS خليناه على إعداد الكواليتي. فباختصار رفعنا كل الإعدادات الخاصة بالألعاب إلى الحد الأقصى. وقبل ما نشوف الاختبارات، هذا هو الجهاز المخصص للاختبار اللي جربنا هذه البطاقة عليه.
وبعد ما شفنا نتائج الاختبار على دقة ال 4K واللي أشوف أنه هذا الكرت قدم أداء ممتاز جدا فيها، خلونا نتكلم عن كسر السرعة. بشكل مختصر بالنسبة لكسر السرعة قدرت أني أوصل إلى تردد 2130 ميجا هرتز برفع أيضا سرعة المراوح إلى نسبة 100%، واستقرت عندي الحرارة ما بين 60 إلى 65 درجة مئوية. وفعلا كانت تجربة كسر السرعة تجربة مميزة على هذه البطاقة، ولكن بكل أمانة ما أشوف أني أنا محتاج أني أرفع هذا التردد، لأنه فعليا قدمت البطاقة أداء جدا ممتاز في الألعاب على دقة ال 4K وأيضا بقية الدقات زي ما شفنا في الاختبارات. يتبقى هنا السؤال الأهم بالنسبة للتوافر وبالنسبة للسعر. السعر الموجود حاليا في السوق هو $2000 إلى 1900 أو $1800. بالنسبة للتوافر تقريبا هذه البطاقة متوفرة في بعض المتاجر العالمية، ولكن إذا حصلت هذه البطاقة بسعر راح يكون مناسب لك لا تتردد في أخذ هذه البطاقة. ما عدا ذلك تقدر أنت تنتظر أو تشوف لك خيار ثاني. ولكن مجملا بطاقة ال RTX ROG Strix 3080 Ti بطاقة جدا جبارة وجميلة على دقات ال 4K، وقدمت أداء جدا ممتاز وجمعت ما بين الشكل وأداء التبريد وأيضا المميزات الجميلة اللي موجودة فيها. فتكون هذه البطاقة هي البطاقة الأساسية اللي نستخدمها في عملنا إن شاء الله أو في جهازي الخاص. كانت هذه معاينتي لبطاقة ال ROG Strix 3080 Ti نسخة الOC. أتمنى أن تكون نالت على استحسانكم، وإذا كان عندكم أي استفسارات حول هذه البطاقة أو في اختبارات حابين أنه نعملها على هذه البطاقة، أتمنى أنكم تشاركونا فيها في قسم التعليقات. إذا ما كنت مشترك معنا أتمنى أنك تشرفني بالاشتراك وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك جديدنا. كان معاكم أخوكم بندر، نشوفكم على خير. السلام عليكم.